Gratin chou-fleur au four. عندي راس شوفلور غسلته مليح، فورته وقليته في بيض بشوية ملح وشوية فلفل كحل. Pour la sauce déjà كنت درتها معاكم. عندي morceau صدر نديرو يتقلى في شوية زيت، شوية زبده، شوية بصل وشوية ملح، شوية فلفل كحل، ونمرقوه شوية ونغارديو شوية la sauce. في moule ندير هنا la sauce درت لها، زدت لها فروماج، تحبوا زيدوا لها crème fraîche. في moule نحط هذاك الشوفلور تاعي، نحط عليه شوية هذاك الصدر نكون فتتو، شوية معدنوس، ونكون خدمت déjà la béchamel وخدمتها معكم في فيديو من قبل، ونديرها كامل من الفوق، نرابي عليه fromage râpé وندخلو le four يتغراتينا. من قبل ما يتغراتينا انا نشعلو من التحت يغلي شوية يتكتك، après نشعلو من الفوق. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette، يعني يجي بنين وخفيف ويوالم شهر رمضان. وكي تحيروا ما تصيبوش واش ديروا به، انا ما نحبش نرحيه، je préfère نخليه هكا des morceaux ونديرو.